يلزمه. هاي مثل قضية شباب شيء يذكر، مثل قضية ناس نفس شهر رمضان. في هسه احنا قبل فترة، قبل يعني باول الشهر قلنا الحصوه مالته تتحرك بس بشهر رمضان، السكر يصعد بس بشهر رمضان. هو ومرته طول السنة نقره، هو ومرته طول السنة يتناقرون. هو يقولها من شفتك ما شفت خير، هي تقول له انا هم من شفتك شنو؟ ما شفت خير. لا هو راضي عنها ولا هي راضية عنه. يا هو اللي يطلع بالتلفزيون اجمل منه تقول له انا لو محصله هذا، وهو كل ما يشوف وحده اجمل التلفزيون يقول لها هاي المرة خو مو انتي. وقاضيها سنة كاملة على هالذبه هاي. من يجي شهر رمضان ويصوم تصير مرته ملكه جمال. شيخنا تقربت لمرتي وصار ما ادري شنو حكمي، ومرتي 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 ومرتي، وصار مداعبه واحتكاك، ويداعبك الموت ان شاء الله. هسه انت هاي سنة كاملة مرتك مو يمها وما تحبها وتحكي عليها وهي تحكي عليك، وانت ما راضي عنها وهي ما راضية عنك. ايش معنى من الصوم مرتك تصير ملكه جمال، وتدنيت لمرتي وتدنت لي مرتي، وحكم الشرعي وتجيبه ورجعه وجيب. انت شايف؟ بس يفطر انطاها ظهره، هي هم منطته ظهرها. صام قابلها وقعد، هي هم قابلته وقعدت. لا صدق ترى مو حقيقة والله. شوف انت بس يبدي شهر رمضان بدت المسائل الشرعية، شيخنا صار كذا، صار ما ادري شنو صار. طول السنة هاي المسائل ما موجودة، بس بشهر رمضان تبدي. عجيب يعني، سبحان الله. صدق مثل ما قال أمير المؤمنين، الإنسان حريص على ما منع، حريص على ما منع. سبحان الله.